محمود حلو الله يا شيخ شيخ محمود يا أستاذ صابر نعم يا أستاذ صالح على النبي. أرسلهم على غدا يرتع ويلعب وإنا له عليك يا دكتور. نعم يا مولانا. نعم الله أكبر. الله شيخ ياسر بسلم عليه يا مولانا. نعم يا خي عليه. شيخ ياسر شيخ ياسر. وأخاف أن يأكله الذئب. عليه صلاة النبي. نعم يا مجد. نعم نعم يا سيدنا. الله الله. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. وخاف عليه. وخاف. نعم قالوا لئنك لهزيم ونحن عصبة منا إذا لخاسرون. أكبر. يا سيدنا الله يا مولانا. أكبر عليك يا سيدنا أكبر. الله وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. محمود. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. الله يا مولانا.
ابو صابر. المشايخ الشيخ محمود. الله عليك. الله. عليك يا علم. ما شاء الله. وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا يا ابو صابر. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. نعم. ايوه خلاص. الله. باشمهندس السيد وحسن. الله يا مولانا. وحده. لا اله الا الله. نعم نعم. بص الكاميرا اهي. الكاميرا. وصبر جميل. نعم يا استاذ. يا سيدنا يا الله يا مولانا. يا ابو صبر رقم واحد. سد العالي مصر. والله المستعان على ما تصفون. ليك ابو صابر. كده يا ابو صابر. الله يا ابو صابر. حاجة. قال يا بشرى يا هذا غلام. حبيبي يا عم ابو حسن. نعم. قال يا بشرى يا هذا غلام. صابر.
صلاة النبي كمان يا اخي خايف عليك نفس الاداء دي يا حلاوه عليك النور ده حاج محمود انت دوانا يا سيد يا خي عليك نعم الله اكبر ولا يا بشرى طلع من الجنة وأسروا بضاعة الله أكبر عليك صلاة النبي والله عليم بما يعملون يا سلام كمان من القفله اللي فاتت دي يا ابو الحاج الله اكبر يا حلاوه عليك وشروه بثمن بخس دراهم وكانوا فيه من الزاهدين عليك يا سلام يا حلاوه وقال الذي اشتراه من واكسر يا اولاد الله اكبر الله صابر الله اكبر عليك يا مولانا بسم الله ما شاء الله الحاج رجب جه من الحاج عليك الحاج الحاج رجب جه لك اهو محمود زود دي كمان يا اخي معلش عليك صلاة النبي الله اكبر الله الله عليك صلاة النبي يا رب الله الله كلها حاجة دي مش قيمتك يا عم رجب كلها حاجة صلى على النبي نعم عليك شوف شغلك عليك يا سلام ام الحاج وكذلك مكنا ليوسف في الأرض انا بلم عليك الله اكبر يا جمال النبي عليك يا سيدي يا عم كده يا سيد مصر عليك عليك حلاوه حلوه
حبيبي انت عارف برضه محمود حاج رمضان صاحب الواجب والكرم. يا رب. هاتوا مشروب. ماجد يا رب. عليك صاحب الواجب. نعم. والله غالب على نعم. ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما الله عليك. عليك. ماجد احد. صلى على النبي. ولما بلغ أشده آتيناه حكما كمان يا عم الحاج. عليك. كمان يا عم الحاج محمود. سلام. يا جمال النبي. لا اله الا الله. يا حلاوة عليك. نعم. يا خي. نعم. وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه نعم. وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ كمان واحد الله عليك. عليك يا علم. يا سلام. يا عالم يا معلم. الله تعالى. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون يا سلام. نعم. صوت من الجنة. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ عليك. نعم. يا سلام. أكبر. الله يا عم الحاج محمود. بسم الله ما شاء الله. سلام. عليك. محمود. محمود. نعم يا دكتور. ان شاء الله. نعم يا عم الله. إنه ربي أحسن
نعم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. الله الله عليك يا محمد. ايوه كده يا عم. الله اكبر. الله الله. الله يعلم. يا سلام. وغلقت الأبواب. يا شيخ يا أستاذ وغلقت الأبواب. ايه كمان يا سيدنا. وغلقت الأبواب. الله اكبر. شيخ المشايخ كمان ولقت الابواب كمان. وغلقت الأبواب. شاي حوالي شيء معلقتين سكر. شيء مظبوط معلقتين سكر. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. يا سيدي يا عيني على العلم. قال معاذ الله. لا اله الا الله. قال معاذ الله. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. نعم يا سيدي. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال يفتح عليك. اكبر. بسم الله ما شاء الله. الله يا سيدنا. نعم. الله يا أستاذ. الله اكبر. صلى الله عليه وسلم. ايوه يا شيخ. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. يا صلاة النبي. نعم. ولقد همت به ايوه الله يا عليك يا محمد. الله اكبر. وهم بها الله. عليك
حضرة النبي يا سيدنا الله يفتح عليك. نعم. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين ولقد همت به ولقد همت به بسم الله ما شاء الله. يا صلاة النبي. عليك يا عم الحاج محمود. أكبر. نعم. واستبقوا الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب عليك نور النبي. يا سلام يا حلاوة حلاوة حلوة. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من قبل
وهو من الصادقين. عليك. ثاني يا شيخ الله يعليك. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكم إن كيدكم عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك يوسف أعرض عن هذا واستغفري الله اكبر. ثاني يا شيخ الله يعليك. يوسف